هذه أبيات وقصة قديمة من الأرشيف عام 1395 هجرية للشيخ الشاعر سلطان بن ناجع اليمني الزراقي، عندما كانوا بدو ومصيفين في الجنوب، وكان لهم جار من قبيلة نفعة، وأخذ معهم فترة، وبعدها قال لها نفيعي: أنا عسيت نجد والديرة ربيع وأبي أشد، واستاذنكم يا جيراني. ويقول الشيخ سلطان بن ناجع رحمه الله: من يوم شد نفيعي جارنا يا بزيع، نبى نعس الديار اللي يعسونها، كني تشوقت يوم الفرت روح سريع، وبيت الشعر والخيام اللي يطونها، يبغون نجد العذية يوم جاه الربيع، شرق من النير والمصلوم يبغونها، جار الكرم والوفا والمنزل اللي رفيع، والله يثني على الأجواد ويصونه.